السلام عليكم خوتي، فيديو جديدة كالعادة اللي نهضروا فيها على ال football، نهضروا surtout على les joueurs تاع l'équipe nationale تاعنا ولا الفريق الوطني ونمدوا اخر الاخبار. sujet تاع اليوم خوتي هشام بوداوي والكارثه اللي صرات لنا، الزهر اللي ما عندوش خوتي ولا ما على باليش. ها هي صرات la blessure مسكين، ان شاء الله ربي يجيب له شفاء على كل حال. بصح ها هي سي بوتكوفيتش ولا سي وليد صادي ولا la liste تاعكم اللي راكم ديروها تاع l'équipe nationale هذه، ها دير لي في l'équipe nationale، دير لي 4 milieux terrain، 4 milieux terrain. هيا نزيدو نحسبوا عوار فاش داروا attaquant، نديرو 5 milieux terrain. ها راح واحد هشام بوداوي، بقاو لك اربعة، مانيش عارف باه راح الدور. قلتها لكم كون تبليس الواحد مش عارف كيفاش يدور، deux matchs مانيش عارف كيفاش راح يدور. هشام بوداوي خاوتي مزهر تبليسه. هاو خرج communiqué كيما يقول لك officiel من ال site تاع l'OGC Nice، دوك نقراه لكم. هشام بوداوي blessé à Angers، ال match اللي لعبوه اللي دار بوطرطيق passe décisive، but، كلشي، يا اخي صرالو choc في la fin تاع la première mi-temps خاوتي، تبليسه هكذاك وكمل الماتش خاوتي. tellement important joueur، tellement هايل الله يبارك، كمل الماتش كما قال لك زير سنية وربطوه وكمل الماتش. بصح مور الماتش داروا les examens. درك نقرا لكم واش قال. Ce dimanche, l'OGC Nice s'est imposé à Angers lors de la troisième journée de Ligue 1 4-1. Grand artisan du succès rouge et noir, le buteur à la 25e minute, Hicham Boudaoui s'est blessé sur la pelouse angevine à la suite d'un gros choc juste avant la mi-temps. Grand artisan قال لك تسمى شكروه، قال لك المخير في تسمى في s'est blessé قبل la première mi-temps alors que ماركا but في الدقيقة 25 juste avant la mi-temps. S'il a poursuivi la rencontre en serrant les dents, le prince de Béchar، شوف هادو تاع نيس يكتبوا le prince de Béchar، شوف كيفاش يكبروا في ال joueur، كيفاش يتهلاو فيه خاوتي. A procédé à différents examens ce lundi. Ces examens ont révélé qu'il souffrait d'une entorse du ligament latéral interne du genou gauche. تسمى كي دار les examens خاوتي لقاو بلي راه يسوفري une entorse في ال ligament interne تاع ال genou خاوتي. Notre شوف كيفاش يقول لك notre milieu sera éloigné des terrains durant quelques semaines. L'OGC Nice l'accompagnera au mieux pour qu'il revienne à compétition dans les meilleurs délais. تسمى quelques semaines يلعبش، تسمى هاد stage، تسمى هاد les deux matchs forfait كلانا بالبيت خاوتي. Alors que هنا اللي normalement كان normalement يلعب titulaire، نجمو نقولو في ال milieu terrain كي مد la liste بيتكوفيتش ولا وليد صادي، كي مد la liste تاع les titulaires هو الاول بالك كاع قبل بن ناصر. علاش؟ parce que يلعب كاع les matchs وكاع هذيك. مزهر خاوتي اللي ما عندوش، بصح ما هكذاك ومازالوا jeunes كيما قلت لكم، ان شاء الله يدير. بصح الوخده خاوتي، الوخده كي تشوف تعرف باللي ماشي بيتكوفيتش هو اللي راهو يدير في la liste، تعرف باللي ماشي بيتكوفيتش، وليد صادي ما عنده هذيك، ما تجيبش في الشيء خاوتي، ما تجيبش. المهم دركا كي دركا راهو forfait، واش راح يجيبو؟ نقولوا لي كان بزاف لهم يقولوا بالك يرومبلاسيه بقادري، حتى قادري يستاهل ثاني، ما الواحد يقول الصح c'est un bon joueur، mais انا عندي ma petite idée خاوتي. بيتكوفيتش normalement الى يدير la liste عنده sa petite idée خاوتي، او قالها في الصحف، قال لك الشايبي c'est un joueur polyvalent اللي يلعب لك كلش، يلعب لك attaque، يلعب لك défense، يلعب لك سيه gardien، ويعرف يلعب لك هذيك. هذا le genre de joueur اللي normalement تجيبو هو الاول في la liste. هاو تبليس ال joueur كيما هشام بوداوي اللي normalement سما خسارة كبيرة، يطيق يرومبلاسي حتى هو عنده بلاصتو شايبي aussi، حتى هو عنده راسو. هاو تفهم باللي بيتكوفيتش ما يديرش la liste، تفهم باللي c'est وليد صادي ولا جماعته ولا هما اللي داروا la liste وما عندهم والو في الراس. تفهم باللي جمال بالماضي بكري مين كان يخدم يحسب كلش، يحسب التا والبا، التا والبا تاع chaque joueur، الا يتبليسا ما يتبليساش، يخدم يطلع يهبط ياكل ما ياكلش، الريجيم ماشي régime، tellement ولفهم خاوتي، ولفهم باللي يخدم خدمته خاوتي، حتى ولاو يحاسبوه يلقى يروح يشوف ال gazon. بيتكوفيتش جا عطولو البرنوس، عطولو هكداك، بصح بيتكوفيتش روح نتفاهمو، giocatore روح نتفاهمو، انت ما تدخلش روحك في la liste، حنا اللي نديروها. وفيك ما تعرفوا والو، دير لي 4 milieux terrain، ايا نزيدكم عوار اللي درتوه attaquant 5 milieux terrain. يا خو من ابجديات كره القدم. عمر terrain، عمر les milieux terrain خاوتي، عمرهم، عمر les milieux terrain، دير les neuf attaquants، دير les neuf attaquants. محرز حاسب راح يولي لك، محرز mais كان على ديدانو ما كاش يولي la défense خاوتي. باهي دركا اللي راهو السعودية ولا après. ما عندي ما نقول لكم حاجة خاوتي، les deux matchs normalement même بوداوي يجيب برجل وحده نربحوهم، c'est des équipes faibles. الواحد يقول صح هادو يتربحوا، même انا نشوفوا le futur، انا نشوفوا كي تلعب contre مصر ولا تلعب contre نيجيريا ولا تلعب contre المغرب ولا تلعب contre تونس، هذا الوقت الصح. كي joueur كيما بوداوي تبليس لك، اروح انت وحلها، ما عندكش. كاين شوف ما كاش الرجل هنا غير في l'équipe تاعنا الرجل المناسب المكان المناسب. يا ودي راه خطونا يرحم والديك، انت كاع président جاي لي entraîneur. حاصل دركي واش نديرو؟ واش راح دير l'équipe nationale؟ هام رايحين يدخلوا ب les joueurs اللي بقاو، j'espère qu'il va le remplacer. بالك يهديه ربي، بالك يهديه ربي. انا pour moi celui qui est prioritaire c'est شايبي، mais vu مانيش عارف. انا هاد الفيديو راني نديرها راهي في الليل، نديرها نبوستيها غدوه صباح. على كل حال من الغدوه مانيش عارف est-ce que يجيب il va le remplacer ولا يقول لك non، عندي les joueurs اللي يكفو ونلعب نزيد نساكريفي زعما un poste وما كاش. 4 milieux terrain خاوتي، بقاو لك 4 3 milieux terrain. كي تشوف la liste بقى لك شكون؟ بن ناصر، زروقي، troisième ماني نسيتو. بن ناصر لي ف la liste وزرقان، هادو les trois milieux. دركا مادام لي ف la liste نقولوا عوار، parce que درناه ف la liste تشوفوا attaquant وهو des fois تقدر ديرو milieu terrain. تلعب deux matchs تبليسالك واحد، واحد يخرج لك ب carton rouge، واحد ما على باليش carton jaune، ما تنجمش، واحد ما يكونش في نهارو، ما يكونش مليح، parce que déjà خسرنا بن طالب. دركا ما يزيدش يلعب ان شاء الله يا خويا الصحة وكل شيء. خسرنا بن طالب، هذيك ما كاش. ها la preuve بلي ما عندكش en fin de compte، ما عندكش des joueurs تاع milieu terrain de haut niveau، هذا ما كان. وما عندكش entraîneur de haut niveau parce que ما خمملهاش. جيب لي ما عندكش président de haut niveau. الواحد يقول الصح، costume كبير عليه خاوتي. داخل اخو تشوف dernier match، هذاك dernier match اللي ربحنا، un des matchs اللي ربحناه، وراح معاهم في ال vestiaire ويضرب الطابله هاك وهذيك، ما عاد قال لهم هذه ما هذا الفوز ماهوش تاعي، هذا تاع الفريق الوطني. bien sûr ماشي تاعك، انت بلاصتك في les tribunes يرحم جداك، تجي تضرب الطابله معاهم وتفرح، وهذيك شغل دايرها personnel، راهو شايف روحو شغل هو اللي راهو ربح. ما ربحت ما والو، راه خطينا يرحم والديك. والله مسكين هشام بوداوي غاضني والله. Le bon moment، le bon timing باه يبان يا خويا، باه titulaire 100%. كان normalement ان شاء الله 100% une équipe ماشي اللي كاع زعما les grandes équipes تما باه يدي la confiance من الزهر خاوتي. ودار ماتش هايل contre Angers، دار ماتش هايل، والله دار ماتش هايل. ما الحظ ما كاش، تبدي هكاك وكمل باه تشوف l'équipe، باه تشوفوا بلي c'est un bon joueur خاوتي. داروه تما deuxième mi-temps كمل entorse، لعب entorse صاحبي هكا وكمل deuxième mi-temps خاوتي. حنا كون جا بالك كون ما جاش مبليسي ونقول لكم ما بالك كاع ما يلعبوش، يديروا remplaçant. هذه هي خاوتي، واش نقول لكم؟ اتهلاو في رواحكم حتى la prochaine vidéo ان شاء الله. ندير لكم فيديو ثاني على خارج l'équipe nationale تاعنا. على كل حال السلام عليكم.